صحة سليمان. صحة مو شراك؟ خويا سليمان، ça va مليح؟ لاباس؟ Bien. فهمتي. الحمد لله. كيفاش هكا جديد خويا انت؟ واحد تشوف تلفزيون. راك تشوف، راك تشوف télé toujours هكا، اليامات كامل يتشابهوا كي الشناوة يا دين. Obligé تشوف. اسمع خو، راك تكيف؟ Bien sûr. سليمان، راك تكيف؟ وشنو هذا الدخان؟ Bien sûr، دخان. والله ما نينا من يا mais واش راك دير؟ واش راني؟ راك تقتل في روحك يا واسمك، تقتل في روحك بزاف. راك تقتل في روحك. راك تقتل في روحك، راك تقتل في روحك، راك تقتل في روحك. أرواح موت. بالك بلي قتلت اربعة. كيفاش؟ قتلت اربعة كيما انا. اي ما مسلمين كيفاش؟ عاود قتلت اربعة؟ قتلت اربعة. ما كاش منها، mais صح كاع هنايا. ايه، قتلتهم انا، قتلتهم بكري. اي مس، بسم الله الرحمن الرحيم، اني قاعد مع الجن. Un, deux, un, deux. Un, deux, un, deux. السلام عليكم خوتي، معكم سليمان فرسي وام كا دي زاد في فيديو جديده. ما تنساوش ديروا j'aime وتابوني في la chaîne YouTube وتدعمونا ب les partages. Pour plus vidéos شوفوا يديا، voilà، cliquez برك هنايا. ولا هنايا. ايا تشاو.